عسلامة البنات، اليوم حبيت نوريكم كيفاش نخدم مكياج سامبل. دونك اول حاجه باش نجي نتلهي بالحواجب نتاعي. بيان سور المكياج هذا il est fait pour aller à l'école au lycée, enfin à l'école pas vraiment mais au lycée الحقيقه ولا الفاكولتي. كانك في الفاكولتي بون ما عنديش دخل، mais sinon كانك في الليسي الحقيقه انا جو كونساي با دو فير لي سورسيل خاطر يفو ميو الليسي ناتشورال. سينون ناخذ البوماد من عند ريميل اللي هي اسمها برو ذيس واي، ناخذ لا بارتي بوماد نتاعها وناخذ لو بتي بانسو. دونك باش نجي نخدم لو سورسيل نتاعي وباش نردهم مزوز كيف كيف. دونك راكم تشوفوا اكزاكتومون لو موفمون كيفاش نعمل، وتنجموا افكتيفمون كيف ما نعمل انا نخدم بلي بانسو نتاعهم. دونك تري افيكاس الحقيقه يعجبوني. ensuite باش نجي ناخذ لانتيسير نتاعي اللي هو نتاع بورجوا راديون سويفي كالعاده، ونجي نحط تحت السورسيل نتاعي وفوقه بيان سور، مي كان في البارتي التيلانيه نتاع السورسيل باش نجم ننظف البارتي اللي تحت واللي فوق باش يظهر الحاجب ولا تظهر البوماد اللي حطيتها. فوالا ensuite باش نجي ناخذ ليبونج ونجي ننظف كالعاده و جو في استومبي لانتيسير اللي حطيته. ensuite باش نجي ناخذ البروس اللي مع الكيت وناخذ لا بارتي بودر. باش ناخذ في البروس هذيك ناخذ لا بارتي بودر ونجي نخدم راس الحاجب نتاعي هذيك فازه باش ما تظهرش كانك عامله برشا حاجات. ومن بعد نجي ناخذ شويه فيكساتور و جو فينير فيكسي لي بوال نتاع الحاجب نتاعي باش البارتي القداميه نتاع الحاجب تكون واقفه ان فيت. ensuite نعاود ناخذ انتيسيرن هوني باش نولي نخدم البابير نتاعي. دونك نحطو وكيف كيف كالعاده نعمل بالليبونج نتاعي تراو ديريكتومون لي فين نتاع العين يتنحاو. دونك هذيك لو بوت نتاع لانتيسيرن ابار انه il va fixer la matière معناتها. ensuite باش نجي ناخذ لا باليت نتاع ميك اب ريفولوشن ونجي ناخذ ان روز فيو روز هكا مزيان. je suis désolée pour le flou mais ça n'a pas voulu faire le focus donc désolée. دونك روز هكا تنجم تاخذ نابورت كل روز. انا خديت هذيك ديزولي زاد ما عنديش الاسم مي سينون من الباليت اللي افيرماسيون نورمالمون ان روز جولد مزيان على الاخر جوست هكا باش يعطي ان جولي كوتي للماكياج. ونجي ناخذ دونك من لا باليت نفسها جو كرو نو مش نفسها الاخرى اللي لونها في الفيغ شوي. نجي ناخذ ان فار بوبيير ديما نحكي لكم عليه، انا ديما نخدم في الكرو نتاعي نجي جوست نحط منه شويه. العاده نخدم لو كرو قبل المره هذه جي ديسيدي دو فير لو كونترير تو سامبلومون باش نظهر اللون بالكدا اللي عملته الاولاني. دونك جو مي تري ليجيرمون. ensuite جيت خديت البانسو نتاعي اللي كنت نستعملها قبل بور لي سورسيل باش ناخذ ان مارون غامق شويه وباش نجي نحطو في البارتي لوطانيه نتاع عيني. دونك فوالا تري ليجيرمون كالعاده. فريمون سي ان ماكياج لازم يكون ليجي على الاخر. من بعد جيت خديت الهيلثي ميكس نتاعي. بون انا عندي الهيلثي ميكس وكان تحبوا نتوما تعملوا البيبي كريم تاعكم انا جو كونساي خاطر سي اون بون التيرناتيف. دونك نجي نحط شويه فريمون باش تشوفوا لينا فريمون جو ني با فريمون بوكو مي دو برودوي راكم تشوفوا ديجا كالعاده بالليبونج نتاعي جو فيان استومبي. في لي كور جو vous conseille pas de faire un teint très chargé. voilà très très léger باش نتاعي مازال ظاهر دايوغ. فوالا بيان سور ما تنساوش كريم هيدراتونط قبل وكل شيء. دونك ensuite je vais prendre l'antisèrum نتاعي باردون وباش نجي ناخذ ليبونج اون سيليكون شريتها مازال كي شريتها دايوغ وموجوده عند حمزه كانكم تلوجوا خاطر جو كخوا ريت عنده. دونك انا من الاول جي با ترو ابريسيي ليبونج بالحق ما عجبتنيش برشا من الاول. من بعد جو مي سو روندو كونت اللي هي بالحق تري افيكاس. دونك تحفونه راكم تشوفوا
فيزا على توت استومبي وما تشربش برودوي جمله. بالحق ما تشربش برودوي جمله، ربحت برشا برودوي لاحظت على روحي ديجا. Donc voilà. Ensuite, je vais venir poudrer هذا الكل. Donc العادة أنا مازلت نكمل في النيكس متاعي، mais bien sûr فما برشا دي alternatives. راني قلت لكم فما كاتريس، فما إيسانس، فما بورجوا زيد الهيلثي ميكس زيد تحفونه كان تحبوا جربوه. بالبانسو نتاع ريال تكنيكس عملت، وبعد جيت خديت ان بانسو أخشن شوية وجيت خدمت البودر على وجهي الكل. ensuite جيت خديت البانسو كالعادة نتاع لي سورسيل نتاعي نتاع قبل اللي هو بانسو ايلاينر، ونجي باسكو لي تري تري فان ونجي نخدم بيه شويه الايلاينر. عملته بفار بابير. علاش عملته بفار بابير؟ باسكو moi je trouve que pour tous les jours tu n'as pas besoin انك باش تعمل ايلاينر تري تري برونونسي كيما نعملو انا العاده. دونك جوست جيت خدمت الطريف بالفار بابير، و franchement je trouve que c'est mieux خاطر c'est plus léger. Ensuite j'ai traité le mascara نتاعي اللي هو volumiliant de cils normalement So Couture. Oui So Couture بالحق طيارة. ان شاء الله في التصوير باش يظهر لكم اللي هو بالحق il est très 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 beau. par contre ما نعرفش كان فما في قروان mais en tout cas je suis sûre اللي موجود في فيريس وسا. ensuite باش نجي نخدم دونك مون كونتورينغ. دونك باش نجي نخدم ناخذ باردون كالعاده لا باليت برونزر نتاع كاتريس كو جادور بالحق نحبها على الاخر. دونك وباش نوريكم اكزاكتومون وين نخدم. هاكم عظمتين هذوكا وانتم تجيو تحطوا في الوسط بيناتهم الزوز. ensuite باش نجي نحط في العظمتين اللوطه نتاع وجهي زاده سا افين لو فيزاج. اي باش نجي ناخذ البلوش نتاعي. تنجموا تاخذوا نابورت كال بلوش نتوما والطعم تاعكم. دونك ونجي نخدمو اون فورم دو 8. دونك جوست تعمل ان سورير وين تلقى حاجه هكا وين تلقى بلاصه عملت معناتها وين حناكك تجي تحط البلوش نتاعك. اي انسويت كالعاده الهايلايتر نتاعي نستنى فيه باش يوفى ان فيت باش نبدل خاطر فددني هذا. mais sinon يعمل ان كوتي مزيان سورتو ناتوريل. دونك ان شاء الله ما يوفيش في سا. ensuite نجي نحط شويه على خشمي. كنت تبداو عندكم خشم اخشن شويه راهو سي اون بون التيرناتيف. وبيان سور تنجم تخدم الكونتورينغ نتاع خشمك وشويه على فمي باش نظهر فمي اكبر شويه. اي فوالا